الكوكيز الاصلي. بس انا فريقي الاساسي هو برشلونه، فيسكا برشا. هل فعلا انه الشوكولا الاصلية بتختلف طعمتها عن الشوكولا التقليد؟ ولا كنا عم ندفع فلوس على الفاضي؟ اليوم بدنا نكشف الحقيقة، كيف وشلون؟ تعالوا معي لارجيكم. ابركادابرا ابركادابرا. هذا صاحبي رح اربط له عيونه وراح يختبر المنتجات، رح اعطيه المنتج الاصلي وراح يذوقه، رح اعطيه المنتج التقليد وراح يذوقه، هو بدون ما يشوف رح يقول انه هي اصلية وهي تقليد. جاهز خالد؟ يلا. شو عم تعمل هيك رجلك؟ ليش هيك رجلك عم تحركهم؟ شو عندك؟ ايش توتر. يلا يلا. يلا جيب. اما يا هي صغيرة يا اما راسك كبير. تشبيك شو حالة نفسية عندك؟ لا ولا انت راسك كبير. طعشتني، ما عاد في ولا بنت ترضى فيني. انت راسك مثل البيتنجان مربع، شو اسوي لك؟ لا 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 تغلط، ارجوك سامحني سامحني. مين بده يقبل فيك؟ بالله عليك شايف؟ والله العظيم مو شايف. احلف بالله. بقول لك والله العظيم مو شايف. طيب. المنتج الاول هذا وهذا، تمام؟ wow، هذا الاصلي. يا شباب من الريحة بين انه ها. طيب هذا شو هذا؟ ريد بول. وهذا؟ هاي الزرقاء. اول منتج ربح معنا ريد بول. ريد بول عرف مين اصلي ومين copy. wow، نفس الريحة صراحة. والله انا عرفان. مين البيبسي ومين الكولا العادي؟ والله هاي وهاي نفس الطعمة. اوه طيب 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 okay. بس هاي فيها غازات اكثر، معناتها انا بقول هاي هي الاصلية. بيبسي وهي تقليد، وهو قال لا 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 هاي الاصلية. ايه هاي مو بيبسي، هاي البيبسي اللي هون على اليمين. والله. ليش هيك ما فيها غازات كثير؟ وهلا المرحلة الثالثة، وعندنا هاي الاصلية وهي التقليد، هاي الاصلية وهي المو اصلية، هاي الاصلية وهي مو اصلية، تمام؟ اول شيء شو هالبسكوتة؟ فستق، معناتها سنيكرز. تنتين سنيكرز، بس واحدة اصلية وواحدة مو اصلية. دوق الاولى دوق الثانية. هاي perfect perfect perfect، هاي بيو بيو بيو. شو؟ التحدي الثالث نجح خالد وكشف الحقيقة، سنيكرز فازت على التقليد. السنيكرز حتى أنا معه بهذا الكلام، السنيكرز بتفوز على التقليد. المنتج الرابع هي أصلية وهي التقليد. تويكس. عرف الاسم من الطعمة. هي عم حس فيها لدعة. شو؟ هي الأصلية، حاجتك كلها خلص أكلت عضة بس. عم بقول هي الأصلية. المنتج الرابع كمان خالد فاز. 3-1. ضل ما عم تشوف؟ والله العظيم ما عم شوف. طيب المنتج الخامس. ودي يا man. المنتج الخامس هي أصلية وهي التقليد، هي أصلية وهي التقليد. سهل. هاي مارس بس ما بحبها كثير. اوه مارس، عم حافظ الاسم. هي مارس. هاي. وهي؟ هاي التقليد. خسر خسر والله العظيم. هي مارس والثاني الأصلية. أنا ما بحبها، ما بحبها. أنا هي الأصلية. 4. هي الأصلية. هي الأصلية. لا لا مو أصلية. ما بحبها أصلاً، ما باكلها كثير. خسر. المنتج الخامس معي 4-2. ما بحبه ما بحبه. حتى لو ما بتحبه. بيو بيو بيو. هلا الشوكولا. yes، شوكولا مستر بيست مع شوكولا عادية، $3 بدولار. لنشوف في فرق. let's go. oh shit، هذا الاصلي وهذا التقليد. let's go. تمام. طيبة. طيبة، هي حبيتها اكثر. المنتج الخامس خالد فاز فيه. صار هو 5-2. كريمة الشوكولا مثل ما شايفين، هاي وحدة. هي اطيب، معناتها هي الاصلية، هي الاطيب. المنتج السادس، انا اللي فزت. ما نوتيلا. لا هاي copy وديك النوتيلا. بالظبط. والله العظيم كل العالم بتقول اوه حلمي اكل نوتيلا، اي حلم؟ والله مو طيبة النوتيلا. حقق زيادة 3 يورو، حق غالي. وهلا صار دور الشيبس. صراحة هاد اطيب. يعني ال copy اطيب من اللايز. يعني ميسي مش عمك، كريستيانو رونالدو عمك يا بعد عمك. قلبي. النتيجة لي 4-5. الكوكيز الأصلي اللي هو فخم و original من الكوكيز العادي. هذا يلا، الأصلي. جوعان، جوعان، أعطيني. هذا أصلي وهذا العادي. هاي اطيب، هاي الاصلية. متأكد؟ انا ما بعرف، بس هي اطيب، معناتها هي هي الاصلية. النتيجة تعادل 5-5 للمنتخب البرشلوني، استغفر الله، للمنتخب النصراوي. النتيجة 5-5. كريستيانو العمل. رونالدو لما فاز السداسية على انتر ميامي عمل لهم هيك يا حبيبي. والله يا عمل لهم هيك. عنا هي مين بيحبون؟ اخ انا بعشقهم. يقولون بيني وبينها حنين وحمين وحلين، هي الحلا وهي الأمان، هي الحنا وهي الحنان، هي قلبي وهي الأمان. نعم. هات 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 هات. هذا أطيب. اي اطيب؟ هذا. خلصت؟ قررت قرار نهائي؟ النتيجة النهائية هي 6-5 لخالد. اسمع اصبر، لسه في عندك منتجين اخر. هاي الأصلية. يعني اشتروا الرخيص، قديش حق الرخيصة؟ قديش حق؟ دولار. دولار. 3 2 دولار. 2 دولار، يعني اشتروا من اليورو أحسن، عرفت علي؟ وهلا المنتج الاخير يلي راح يبين النتيجة الحاسمة، يا اما حتكون لانتر ميامي يا اما حتكون للنصراوية، ونحن رح نكون للنصراوية فداء اهلنا السعودية. نحن ما بنحب الامريكان ورح نكون مع اخواتنا السعودية. ورح نكون أنا ما بحب الأمريكان، بس أنا بشجع ميسي، فلذلك شجعت انتر ميامي، بس أنا فريقي الأساسي هو برشلونة، فيسكا برشا، والبرشا يمشي بعروقي. والله نفس بسم الله. هاي perfect perfect perfect، هاي perfect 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 perfect. مالك شايف؟ والله مالك شايف، والله ماني شايف، كذاب، والله ماني شايف، كذاب والله. Wow. اليوم اكتشفنا انه السعر مو دايما هو الصح، بس النكهة تكشف الكذب. إذا عجبكم التحدي اكتبوا لنا تحت في التعليقات، واكتبوا لنا تحت شو نجرب المرة الجاية. لا تنسوا ال like وال subscribe. سلام. これが俺の最高の Angel Bonnie. じゃあ。